بعد ما تمشيت ضربت طواله في ال campo. خرجت بكري، بقيت تنتمشى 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 بشويه، ماشي تنتمشى تتنعيا، تنتمشى بشوية عليا. شميت واحد الكم كبير تاع الاكسجين دخلته لدماغي. دابا بهاد الحوايج اللي تمشيت بيهم غنمشي بيهم الليدا نجيب بهم الخبز لولادي. عندي بزاف ما يسقال لكم، ولكن الخبز غيسالي لانني بقيت تنتمشى وبقيت تنسمع في الموسيقى. ترجع ان شاء الله تنقضي الخبز. لا ما يسقال لكم شلا شلا. سلام بنات، كي دايرين؟ بخير؟ تقضيت الليدل كالعادة. المهم انا خديت ليا هذا الخبز هذا، تندير فوقو l'avocat ولا تندير فوقو خوخ مشوي، تيعجبني مع الخوخ. عندي الخوخ، تقديت البارح ال dessert، ما غنعسل جد الزبده، غنعسل الخوخ ونديرو فوقو هكا باش نفطر الناس. وتقديت السبانخ والموتزاريلا، باغا ندير بيتزا تاع السبانخ، تيحمقوا على ولادي العشاء ان شاء الله. نقدر نطرق الكزار نجيب اللحم ندير كسيكسو. المهم تنحاول نخلق السعادة وما نخليش الاكتئاب يدخلني، ما نخليش. الكوزينة هي الكوزينه، المكياج، العناية بالبشره، هي الحاجة اللي كتخلي العيالات تيخرجوا من الاكتئاب. وبعض المرات تنتحبطوا، بعض المرات تيطيح لك ال moral، بعض المرات تتكعاي لان الدنيا خايبه. الا جيتي تركزي في الدنيا وبنادم ولا خايب، ما بقى حباب، ما بقى حب، ما بقات نيه، شي حاضي من شي، شي خزن على شي، شي يتحسس من شي، ولا هادشي ما بقاش، بقيتيش تحسي بالامان كيف مني كنتي صغيره. ومني كتكبري بحال كتجيك واحد الصدمه، تتصدمي من الواقع المرير تاع الحياة، كلها كيجر راسو، كلها كيجر لولادو. تتصدمي ملي كتكوني من طفل كتحولي لانسانه، كتجيك واحد الصدمه. هذيك الصدمة خاصك تخطيها تشغلي راسك براسك، بنجاحاتك، تعمري وقتك. بحال دابا انا شربت الدواء مع الصباح اللي تيعطيني شوية l'énergie، خاص المعدة ت absorber. خرجت تمشيت ليا واحد نص ساعه، ماشي جريت وماشي تعرقت، راه غنمشي ندوش. باقا خرجت تمشيت لابسه سبرديله بهاد الشمير عادي، طالقه دايرة les écouteurs ديالي وطالقه اغاني ماشي مزعجه، هادئه، وتمشيت شميت هذاك. خرجت دابا جبت فطوري، نوجد فطوري على calme، عاد نشوف اش ندير للغدا الرانجي والعشاء ان شاء الله ندير لهم بيتزا. جبت السبانخ هنايا، جبت الموتزاريلا، ندير لهم بيتزا بالسبانخ اللي تيحمقوا على ولادي، وجبت المنار ال funghi حتى هو. تنشوفوا تنحاولوا نحليو الحياه، فهمتي؟ الحياة خايبه، الحياة ما زويناش عند اي واحد تشوفوه كيف ما كان، يكون غني، لاباس عليه، صحيح، زين، خايب، الحياة راها صعيبة وخايبه. الحياه الدنيا راه كاينه، راه هذه هي رحله الحياة تاع بصح، هي اللي الفوق هنايا راه عامرة مشاكل وعقد وداكشي، خاص الواحد يقدر يتخطاها. المهم غنهضر معكم في واحد الموضوع، ولو انني وعدت راسي باش ما نبقاش نهضر به، لان ذاك الموضوع لقط عليا على المتشردات والمسمومات وهذوك المتتبعات اللي كانوا عندي. كانوا عندي متتبعين كثار لدرجة الفيديو كان كيضرب لي 400 الف، 200 الف، okay، لان ديك الساعة الناس تتغدى على احزان الاخرين، وانتم عارفين هادشي. والنتيجة دخلوا للقناة وضربوا فيها دويره وشوفوا كيكة بالكركاع اللي ضربت فيها تماره 6000، وفيديو تنبكي فيه 20,000. alors خصني نبقى نبكي باش نترزق الله. لا يهم، ما تيهمنيش هذا وماشي موضوعي هذا. والسوشيال ميديا تنقول لكم انا دايرة لكم فوق شبعه، تنصفوكي فيه والصلاة على النبي. اللي ما قتلت تسمن، اللي ما قتلت تسمن. لما كانش الارباح يكون انني نصفوقي فيه وانني نخوي فيه وانني نفوش فيه وانني نهضر فيه، حسن ليا ما نهضر مع الخناشش والقماقم. اللهم نهضر هكذا لراسي. اش غنقول لكم؟ واحد الموضوع غنهضر فيه، كنت بغيت نهضر فيه في التيك توك، ولكن ما تيستحقوش باش نضيع الطاقة ديالي ونهضر فيه. وهذا الموضوع ما بقيتش نهضر فيه لانكم عارفين، قلت لكم كانوا فيديوهاتي 400 الف، لان كانوا متابعيني الاكثرية الناس مضرورين، وهذا دليل على ان النساء المقموعات والنساء المضرورات كثارات ونسبه كثيرة عندنا تتالم في صمت. دابا الوقت اللي انايا كعرفتو كنت دايرة اليوتيوب، كنت نهضر بكل حرقه على الواقع المرير اللي كتعيشو اي مراة، اي بنت دارهم. تنهضروا على بنت دارهم، والبنات الزنقة كاع ما كيتكرفسوا. هضرت على ذاك الموضوع، كانت جاتني دعوه من المحكمة انني الا بقيت استمريت في هذوك المواضيع غيحيدوا لي ولادي، وانا ما نقدرش نبيع ولادي على السوشيال ميديا، okay؟ ولادي بالنسبة ليا مال الدنيا ما يشتريهمش ليا وما يعوضهمش ليا. وعاد الخشه اللي صبحت مشيت خشيتهم ومرمختهم في الصباح وطليت عليهم كل واحد في بيته، ما تسواش ليا مال الدنيا وما فيها. ما يمكنش ليا انا غتجيني تهديد من المحكمة والقضية تزيدني نسني على اوراق انني لا هضرت. على داكشي اللي كان واقع ليا واستمريت في القصة ديالي، غيحيدوا ليا الدراري ويعطيهم لباهم. وسكت وتنازلت وعلمت الناس انني ما غنبقاش نقدر نهضر، لان سنيت على اوراق في المحكمة انني ما نبقاش نهضر. كما بالنسبة للطليق ديالي حتى هو سنة على انه ما عمره ما غيبقى يضيع ولادو في النفقة ديالهم. كان كيحبسها، كان كيقطعها، كان داير داكشي حتى هي مجيت تاع واحد البلاصة بلا ما نهضر عليها، ما فيهاش ما يمشي للحبس. هو صنع الالتزام ان حتى هو لما بقاش خلص النفقة غيمشيو ليه الخدمة ديالو. وانا لما بقيتش، لا بقيت كنهضر على المواضيع اللي قال ادعى الطليق ديالي انهم غيعقدوا ولادي وغيحشموا ويخرجوا هادي وهادي وهادي، alors غيحيدوا لي الدراري. وانا كنقول لكم ونعاودها، فلوس الدنيا كاملة ما تعوضش ليا هذيك التلقيه اللي كيتلقاو ليا. راه كنكون جاية من الخدمة ميسة بالعيا، عيانه مسخه، ملي تيحلوا عليا الباب ولادي وتلقاهم في الدار كنعاود نسترجع طاقة اخرى تيعطيها ليا ربي. OK، لانني مستمرة بولادي انايا وقويه بولادي. اما انا بلا ولادي راه غنطيح، ما نقدرش نوقف اساسا، لانني عامرة مشحونه بهموم الدنيا، تراقلات ماشي ساهل داكشي داز عليا، لا من صغري ولا من كبري ولا من شبابي ولا من كلشي، حتى حاجة ما تتحمر الوجه. غنطيح، ما غنبغيش نستمر في الحياة وما غنبغيش نكمل فيها، ما غيعجبنيش العيش بلا ولادي. OK، عي ملي كنمشي دابا نتقداو تيبداو يحلوا تيديروا هكا الميكا، راه كتعطيني واحد الطاقة كبيرة. ما غيعطيوهاش ليا فلوس اليوتيوب، 10 اورو ولا 20 اورو تاع فيديو اليوتيوب ما غيعطينيش هذيك الطاقة. غنشري بها فيتامين، ما غيديرش ليا ديك الطاقة على ان بلال منار تيطلوا على الميكات اللي مدخله لهم انايا. OK، خصوصا ان ولادي ما تيدخل لهم ميكات حتى واحد وما تيعطيهم حتى حاجه، ولو ان باهم بعض المرات تيجي يشوفهم ما تيعطيهم حتى 1 euro. OK، تيسلم عليهم وتيمشي، ما تيعطيهمش الفلوس. رغم ان مثلا البارح داز بلال ما شايفوش ما عرفت شهرين هادي، خرجت سلم عليه ما جا بلال يديه خاويين. OK، لان ولادي انا هي الوحيدة اللي كنعطيهم، وهادشي علاش كنحاول نعطيهم ن doubler ليهم، فهمتوا؟ ملي كتقولوا لي لطيفة تتبدلي ما كيهمنيش، لا مكتبه ليا شي حاجة غنديرها، ما مكتباش ليا ما غنديرهاش. انا راه عندي وليدات يقدروا هذوك وليدات حياتي تغير معاهم، لان الولاد رزق. OK، واللي كب ولادو كب رزقو. نجي نهضر معكم على واحد الموضوع لاني مبقيتش بغيت نهضر فيه، لان كثروا عندي الحاسدين والمتشردات. حقاش نهار اللي بغيت جمعت وطويت من المشاكل بانوا على حقيقتهم، ونقدوا عليا بالتنمر ونقدوا عليا بالسب ونقدوا عليا بالمعيور، وليت كلمة كلمتين كيعايروني بداكشي اللي كنهضر به، وداكشي اللي هضرت به ولاو كيعايروني به. متشردات ما يوصلونيش حتى في ظفري. تلات بيا الايام بغاو يجيو يتعلقوا فيا يحكموا فيا. قال لك لا بغيتي ديري السوشيال ميديا نحكموا فيك ونامروك ونعيبوك ونسبوك وننتقدوك ونحكموا في ولادك كي كيلبسوا ونحكموا في لباسك ونحكموا في طريقه اكلك باش نتفرجوا فيك. انا اش درت ليهم؟ طالع ليا اليوم في راسي، طالع ليا البشر في راسي، طالع ليا عربان في راسي. سبيت امهم منين نبتوا هما يهربوا، بقيت على بوهم على بوهم. حقاش ما تيهمنيش انا السوشيال ميديا، تتهمني صحتي. ما نقدرش انا نعطي شي واحد يسيطر عليا. راه كون بغيت شي واحد يسيطر عليا كنت غنبقى مجوجه ما غنخرجش لتماره. راه كنقول حتى لعائلتي، تنقول لهم راه بغيت المشاكل نبقى ديك الساعة مجوجه، راه ما طلقت وما خرجت لتماره الا باغا الراحة النفسية وباغا الحرية وباغا ن calme وباغا libre. ما يمكنش انا غنجي العالم السوشيال ميديا غتجي عندي وحده مواسخه مكلفة عاقده راسها تجي تقول لي اش هاد اللبس حسبنا الله ونعم، غنسبها. ما عنديش ليها الطاقة نتحملها، نتحمل بوزبال. انا ما عنديش ليه بوزبال، اش طلعني منه؟ حياتي كلها مع بوزبال، اش طلعني منهم؟ انا باغا ناس واعية، ناس واصله اللي نشوف فيها وتعطيني حفاز باش نجري ونوصل عندها. ما بغاش نشوف بنادم تحت القاع. OK، عطيتهم طاح عندي التفاعل، هربوا المتشردات لان القناة كانت عامرة متشردات. بقاو ناس qualité، ناس اللي حبتني كما انا، ناس اللي حبت الشخصية ديالي، ناس اللي عندهم courage و caractère وما كيبغيوش الدل، ناس اللي ما كيبغيوش يرضاوش لروسهم تكونش عندهم كرامه، ناس اللي هما عندهم كرامة وحسوا بيا انني عندي كرامة وما بنبغيش اللي يعيرني وما نبغيش اللي يسبني وما نبغيش اللي يدخل ليا في لباسي وفي لباس ولادي وفي طريقه حياتي. هما اللي بقاو عندي. بقاو عندي ناس qualité قلال ولكن تيسواو بزاف بالنسبة ليا انايا وبالنسبة لروسهم حتى هما راه تيسواو بزاف. باش تتابعي واحد الانسانة عندها caractère، عندها شخصية تتحدى الناس، ما تترداش بالاهانه، راه غتكوني انسانه احسن منها. Okay، غتكوني انسانه واعية احسن منها، ما تبغيش اللي يدلك، ما تبغيش اللي يعايرك، ما تبغيش اللي يهينك. ما يمكنش لي انا باش نلوح فيديو خاسر عليه زبالة تاع الفلوس، مقادير وصور اللي عندكم عرفتوا. راه عطيت انا في القناه، عطيت بزاف في القناه، عطيت راه فيديوهات اللي رجعتو لهم تاع الطبخ، راه كنت كنسفورسي باش نوجدهم. وتجي وحده متشرده تبدا تعيب ليا في ظفاري، ولا تبدا تقول لي من حول طلاقك لاحك، ولا بحر عرفنا السبب علاش طلقتي. راكم عارفين العريبان عندنا الهدف ديالهم والعقول ديالهم هو راجل. وجيت نهضر على هذه النقطة في الفيديو، رغم ان هاد المواضيع تحديت راسي ما نبقاش نهضر فيهم بتاتا. واكيد السوشيال ميديا ملي كتبغي تطلعي فيه خاصك تدخلي مدلوله باش تطلعي فيه، وتدخلي انسانه مجري عليك، قال عليك الراجل الفلوس ما عندكش، مكرفصه، تيتعاطفوا معاك وتيطلعوك. الا دخلتي بقوة الشخصية كيهاجموك. Okay، الا كنتي قاده براسك capable وقلتي لهم انا فلانه بنت فلانه غيهاجموك. ما تقوليش لهم انا فلانه، خاصك تكوني حانيه الراس وداكشي. راكم عارفين العريبان الصدقة ما كيعطيوهاش لك حتى كيشوفوها دايزه فيك. هذاك like الاخر ما يديروش لك حتى يتق... الا كنتي مثلا حطيتي غير فطور، مشيت دابا وجدت معكم فطور زوين classe باش نعلمكم كديروا طبله كديروا، ما غيديروش ليا like. فهمتوا؟ انا ما قادراش ندير دابا محتوى زوين، ما غيديروش ليا like، لان الحسد غتقولها فاطره هادشي عندها وبغات like تزيدها، ومالا محتاجه خدامه ونزيدوها اليوتيوب. الحسد. Alors ما خصكش تبيني رزقك، ما خصكش. انا درك وليت خايفة ندير طورطات، ما غيطلعوش لي المشاهده، ما كيديروش like، ما تتفاعلوش. تقول لك اها دايرة طورطه بالكركاع ونوض انا ندير لها like باش دير هاد المرة ال acajou. Non، ماشي كيقول لك عطينا، هاكي like، عطينا انت نعطيك وانت عطينا انت نعطيك وانت اجتهدي نستافدوا منك. لا، الحسد، الحسد عامي العيون. اجي نقول لكم البنات، غنهضر لكم على واحد الفئة تجي عندي انا في الكومنتات، وشفتها تدور في الكومنتات حتى عند ممثلات فرح الفاسي. تيكتبوا ليها كون كنتي مراك وراكي بقيتي في دارك. كيجيو يكتبوا لي انايا هرب عليك الطلياني، حتى واحد ما يقعد معاك، ولدك سمح فيك. راه اللايفات كتشوفوا، الناس اللي كيتفرجوا في اللايفات راه كتشوفوا، الحمد لله راه كتشوفوا التعاليق، ولدك سمح فيك، كون كنتي مرا ما تطلقيش، راجلك جاب لالاك، شفت مرت طليقك على مزينات. تيكتبوا مساكن رغم انهم ما عارفينش بانني كنعرف طليقي وولد خالتي ومرت طليقي تنعرفها، وولدي تيجي عندي وعلاقتي مع ولدي زوينه، وما ما عارفينش مساكن، تيبقاو يكتبوا باش يجرحوك، تيبغيو يطيحوا لك ال moral. غادي نقول لكم واحد الحاجة البنات، انا بالنسبة ليا عقليتي ما تتفاهمش مع عقليتكم، هادشي علاش سكت. حقاش انا وصلت لواحد ال niveau، واحد الدرجة معلمتها ليا الحياه. انا ما غنجيش نقول لكم انا قريت في المدرسة الجلونيه ولا بن جلونيه، انا غنجي نقول لكم قريت في مدرسه القحط والعذاب والسم واللفاع. انا قريت مع الكبرات، Okay، الكبرات كنت عايشه وسطهم وتعايشت وسطهم وعرفتهم، Okay، وعرفت مدرسه الحياة تسوى. انا طحت لدرجة ما بقيتش سطل الماء ما نشرب الماء ما نشربش، طحت ما عندي لا طوموبيل باش نمشي نجيبها، لا فلوس في يدي، لا حتى حاجه. Okay، وكنشرب من الروبيني فيه الحجر والشبكة تاع الروبيني مهرسه، يعني carré كعركتها carré، وانا ما بغيتش ولادي يشربوا ال carré. Okay، دزت من واحد الظروف اللي خلاتني نعرف اش تنسوا وشكون هو بنادم اللي معايا وشكون هو بنادم اللي داير بيا، وعلاقة البشر معاك ملي كتكوني بفلوسك كي دايره. ولاحظت الفرق، وعلاقة ما كنقول لك حتى من اقرب المقربين، فهمتي؟ ملي تكوني مجوجه راجل فقير تتمشي مثلا لداركم ضيفه، راه ما كيعاملوش كاختك اللي مجوجه راجل برجوازي وجاية فهمتي؟ راه معاملة هذاك الطفل الفقير، ولدك اللي جايباه من والده مع خضار ولا والده مع هذيك وانتي بيطاليه ما خداماش، راه ما غيديروش لك الترحيب اللي غيديروه لاختك اللي مجوجه وزير وهي كتلعب بالفلوس. هذا هو الواقع تاع الحياه، وانا ما تنهضرش على راسي، تنهضر بصفة عامه. راه كتكون تعامل مختلف. راه خوك وانتي لاباس عليك ماشي هو خوك وانتي فقيره، راه صاحبتك وانتي بخير ماشي هي صاحبتك وانتي مكحطه. هذا هو الواقع. نتوما اللي كيهضر في الواقع تتهاجموا وتضربوا. وانا هاجمتوني وخسرتوا لي قناتي وخسرتوا لي التيك توك، والله يغرقكم في هذاك الكلاخ، بيتكم تبقاو ديما بديك الجلاله. المهم انا الجلاله حيدتها وعرفت طريقه العيش السليمة والصحيحه. وباش نجي نقول لك انايا تجي تقولي لي كون كنتي مراك وراكي شاده دارك، داري باقا شادها لالا، ديري بحالي، طلقت ب10 المليون، Okay، بوحدي، لا حنين لا رحيم، لا خو لا عم لا جد لا بو، بوحدي تنضرب. طلقت ب10 المليون، شديت حقي ووقفت جوج محاميين في المغرب، محاميه هنا في ايطاليا اللي خلصت 8 المليون. ديري بحالي، طلقت ذهبي عندي 10 المليون تاع الذهب، Okay، عندي شرتلات، عندي براسليات، عندي طوان بذهبي، Okay، طلقت بعزي، طلقت بداري، طلقت بنفقتي اللي كنت كنشد 1400 شهريا. Okay، حيدت لي النفقة وقلت لي النفقة بسبب الدار تاع امي اللي كانت في سميتي وهي ما داريش. طليقي صيفط الفينانسا للدار تاع امي ولقاو فيها الزوافريه وحيدوا لي 500 اورو من النفقة ديالي. Okay، ديري بحالي، ما تجيش تعايريني حقاش كتشوفيني لابسه حوايج الخدمة تبغي تحقريني. ديك الخدمة راه كنجيب منها الخير والخمير، وديك الخدمة هي اللي موصلاني ومخلياني نعيش ولادي كيف بغاو، اللي حلوا على فامهم تتحط. Okay، ما تجيش تعايريني انتي، ديري بحالي، دي براسك بحالي، طلقي وضربي في طليقك وزيدي وحنتيه وخليه يحترمك ويعود يكتب لك gentilmente per favore. اللي كان كيقول لك خرجي من البيبان كلهم ديالك خرجي بهم، ما تقديش على الخدمة. تحداي طليقك اللي كان كيقول لك ما تقديش تلبسي bottes وما تقديش على الخدمة وتخدمي نهار يجريو عليك متشة، وخدمتي ودرتي contrada مع شركه، ومن نهار دخلتي ما طلقوكش، وليتي انت هي ال capo تاع الشركة ديال العيالات. Okay، ديري بحالي. علاش كتجيو عا بابا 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 تحلوا فامكم؟ ما كتبغيوش المراة القويه. ديري بحالي. عدوزتي قالت لي غيعودوا يهزوك ب10 دراهم، وليت كنتخلص اكثر من ولدها. ديري بحالي. قالوا لي ولادك غيلبسوا ميكا كحلة، ما تصيبيش باش ديري لهم ال couches. ولادي تيلبسوا les marques وداخلين la salle، دخلتهم la salle اللي عمرهم ما دخلوا ليه. ولادي كي غادي مستمر، ما خرجت حتى دري من المدرسة باقي لحد الساعه، وبنتي العام الجاي ان شاء الله باغا ندير لها الجامعة وخرجوا. ديري بحالي. 20 عام ما شفت البحر وانا مجوجه، البحر طلع علينا في روسنا. ولادي كنقول لهم يلاه البحر ما كيبغيوش يمشيو ليه. ديري بحالي، طلقي وخرجي كري appartement ب 1000 اورو باش تسفري ولادك، خرجي شكري appartement حدا البحر باش تسفري ولادك وهزي جمعي وتقداي وخسري فلوس ووكليهم في الريستورات. ديري بحالي، طلقي وما تحيريش، فرضي شخصيتك وقدي بشخصيتك وما تطلبيش طليقك وما تعيطيش تقولي لي عافاك راني خاصني شي حاجه، عافاك ولدك مريض وصليني. ديري بحالي وسوقي ووصلي ولادك مع 3 الصباح للسبيطارات. ديري بحالي وقدي باربعة الولاد بلا ما يعاونك حتى واحد، لكن انت امراة حتى واحد ما كيعتقك ولا كيمد لك يد المساعده. ديري بحالي، طلقي، عمرك ما تقولي لطليقك الو راه ولدك مريض اجي ديه، ولا الو عافاك عاوني، ولا الو شري لولدك التليفون، ولا الو خرج وليداتك راه ضعقوني. عامين ولادي ما خرجوا مع باهم، شاداهم انا 100%. عامين عمر دار باهم ما شافوها، ومعايا 100% وقاده بهم، ما خاصهم حتى خير. ديري بحالي باش تجي تعايريني. انا بالنسبة ليا وصلت لدرجة العقلية ديالي ان الراجل تيبان ليا عراقل في الحياه، الراجل ostacolo بالنسبة لي انايا. ما غنجيش نهضر مع واحد ال public عندي كتعبد الراجل، ما يمكنش. اللهم خلينا في الخبز وفي الماكله. ما غنجيش نهضر لك انت كتعبدي الراجل. الراجل باش تكوني تحترمك ودير، ولا تقولي لي الطلياني، الطلياني كنت خاصم معاه تنبلوكي في التليفون، تخاصم انا وياه، كيعيط لولادي كلهم حقاش عارفني ما محتاجاهش، عارفني ما مسنياهش، عارفني ما عندي طوموبيلتي، عندي رزقي، عندي فلوسي، عندي شخصيتي، عندي فاش نتلاها. لا بغيت نتلاها نمشي دابا ال restaurant ونمشي ندخل ونمشي لل sagra ونمشي النهار كامل ندوزو بخير، كاع ما نعمر براسي المشاكل. ما عارفني ما حيرش فيه الطلياني بعدا اصلا. Okay، جيت خلعيني اه الطلياني هرب، الطلياني بعدتو على ال social media، عمرك ما غتشوفيه ولا تسمعيه. Okay، وماشي سوقك، حياتي الخاصة ماشي سوقك فيها. اللي كتبغيني كتبغي وصفاتي وتتبغي طبخي وتتبغي انا، بارك عليا المتتبعات اللي عندي، بارك عليا هزاهم فوق راسي كيهزيني تا هما فوق روسهم. ديري بحالي، ماشي تجي تعايري. طلقتي، طلقت بارادتي، وطلاق انا اللي درتو وقديت به، ما طلقتش ومشيت كنبكي في القناتي وقعدت نتسنى في راجل اخر تيجي يديرني ضحية اخرى ويكرفسني اكثر من الاول. حقاش ملي كتكوني فاشلة وما عندك حتى درهم والراجل كيعرفك جناحك مقطعين، ما عندك لا خلصه لا طوموبيل لا ديبلوم لا صنعه، الا من رحم ربي اللي كيتقى فيك الله وكتباني ليه واحد الجنس ضعيف وتيرحمك وتتقطعي في قلبه وتيقول حشومه مسكينه نحقرها. قليل، اكثر هي حقاره، اكثر هي حقاره، اكثر هي تيلقى الوالدين ديالك ضعاف، انت ضعيفة كيعذبك. قليل اللي كيرحمك، اللي هو زارع فيه ربي الرحمة في قلبه وتتباني ليه انسان ضعيف تيرحمك. Okay، وسيري حنينتي، انا لا هضرت راه غنضرك في راسك. انا بالنسبة لي الراجل عراقل، ostacolo في الحياه، كيمنع النجاح. فين ما تندير live مطلقه مطلقه، 6 سنين وانا مطلقه، 6 سنين وباقيين عندي من حول عدوستك. دابا عرفناك بلا ظالمه، ظالمه اختي ظالمه، وقديت بالظلم ديالي وظلمي عتتي وقدي بالظلم ديالك، وربي ييسر لك امر وينجحك كي نجحني. تتي عا ظلمي وديري كيفي، خرجوا تتوما ظلموا وديروا كيفي ووصلوا كيفي. يعيبوا لي في طوموبيلتي، طوموبيلتي عندي باش نشري انا ما عرفت شنو. انا طوموبيلتي انا انسانه متواضعه، انا انسانه حامد الله، انا تنحمد الله على النعم اللي كيعطيني. انا هذه ما غنحيدهاش وما غنبدلهاش ولو نولي وزيره حتى تموت، حتى تموت، لانها الطوموبيل عندي معاها علاقة قويه. كتفهمي انت العلاقة القويه؟ انا ماشي من الناس اللي كيترقعوا يخدموا ويديروا الفلوس ويبدلوا الطوموبيل. نبدلش الطوموبيل انايا، نبدل شخصيتي، نبدل قوتي، نبدل بشرتي، نبدل شعري، نبدل الحاجة اللي هاد الطوموبيل باقا خدامه، ما نلوحش النعمه، باقا خدامه كتوصلني باش نتقدى لوليداتي. هاد الطوموبيل رحمتني، هاد الطوموبيل حيدتني من الدل. انا راه كنت كنمشي ليدل ب 20 اورو essence، كنخلص الناس ب 20 اورو باش يجيبوني هنا 2 كيلومتر. OK، هادي رحمتني هادي. انا ما كنتش، انا دروك كندخل ليدل انا قاعده، كنت كندخل وكنقفقف، تعطلت كنحس بجبل، في حقاش انسانه ماشي انا ميت ليا القلب، انا انسانه بنفسي. ملي كان كيجيبني شي واحد كنحس كنتقدى وتنزرب بحال في داك المسابقة تاع كيقول لي نعطيك عاد دقيقة باش ما نعطلش الناس، وكنحس براسي عيب كبير وكنت مجيه غنسى راسي. هاد الطوموبيل دارت لي العز وما غنبدلهاش حتى هي تقول هي تقرر انها ما تبقاش تعاوني. هاد الطوموبيل كان عندي بها علاقة قوية انايا، هاد الطوموبيل عندي ذكرى معاها زوينه، هاد الطوموبيل حيدت ليا كنت كنمشي على رجلي كنجي سارده. هاد الطوموبيل كنت كنمشي لليدل كنت مجيه وكم غيبينه هك، يوصلوني ناس اللي ما يوصلونيش وتيوصلوني وتنخلصهم وبالنفخه. هاد الطوموبيل عاونتني وهزت لي رجلي وهزت ولادي ووصلت ولادي، وهاد الطوموبيل فرد من العائلة ديالي. لا تحضيهاش عدتي تقوسي عليها خمسة والخمامس عليها، قل اعوذ برب الفلق على طوموبيلتي. حامده بها الله وراضيه بها. انا مش من الانسان اللي كنبغي نبان الناس انني واعره، انا واعرة بلا طوموبيل. انا انسانه ما بكرامتي، الكرامة هي المراة ماشي الطوموبيل. راه كاينه اللي بطوموبيلتها مدلوله وخضره، لا ما ضحك لها الراجل ما تاكل، وعند الراجل هو مركز الكون. طوموبيل خدامه الحمد لله، مزيانه بخير وعلى خير، قانعه بها انا، فيها ورده لداخل. كاينه اللي الطوموبيل داك وجه المراة وجهها مكلف وسنانها كاع خبز، فهمتي؟ يعطيو القيمة للحاجة اللي كتسوى، الحاجة ال vive. هذه راه هذه ساكن، عرفتي شنو ساكن؟ بحال الحجره، فهمتي؟ عطي راسك، عطي روحك، غدي روحك، نمي روحك. هذا شوفي بعدا ال oggetti اللي دايرين بيك. وسيروا الله يعفو علينا وعليكم، راه عيقتوا وعاو شويه، طلعوا ال niveau شويه، قريوا بنياتكم، وصلوا بنياتكم، ديروا شخصية لبنياتكم. راه الراجل راه ماشي مشروع، راه الراجل كون صاب. راه انا خدامه مع رجال كيتشكاو من الزمان، يعني راه ما غيحققوش لعيالاتهم احلام ديالهم. OK، احلام راه كتحققوها الوالدين لولادهم. المراة بنتك مني كتعطيها لا ذهب لا صنعه لا طوموبيل لا قرايه لا حتى حاجه، واحد الراجل كتسني منه يحقق لها احلام ديالها. علاش غيحقق لها احلام ديالها؟ اش عطاتو هي؟ اش عطاتو؟ داكشي اللي كتعطيه هي راه كيعطيه حتى هو، راه بجوج متشاركين، هي تتعطيه وهو تيعطي. دخلوا حتى هاد التوعية اللي غنخرج لكم انايا بواحد الوجه اخر ونهضر لكم حتى التوعية الجنسيه. هي داكشي اللي كتعطيه راه كيعطيها، راه كتاخذ وتتشد، ماشي كتعطي. الا كانت بنتك عا كتعطي سيري داويها على الطبيب. بنتك راه كتعطي ولكن راه تتشد، راه ناكره عليك كتحشم. Allora ما عندش راه راجل علاش غيع اش كتعطيه باش ينوض يحقق لها احلام؟ احلام حقيهم لا انت، قريها انت، دوزي لها ال permis انت، ديري لها صنعه انت، تتوقفي بنتك على رجليها عاد جوجيها. راه تقدر طيح في واحد يرحمها، يقدر طيح، ماشي كلشي كيتهلا في عيالاتو. راه كتصيفطي بنتك رمانه مغمضه، يعني بحال ديك اللعبه، بحال هادي اللي نهضر معكم بالخشيبات، بحال هادي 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 وهادي. استني فين هي تاعت بنتي؟ تكون هزتها. اي اي شحال خاصني نهضر، كتحيدوا لي الطاقة ديالي. شي قلت لكم مسحت مسحت تيك توك عاد درت هادي وهادي بحال بحال، كلهم تيسموا زواج، هادي بزواج وهادي زواج، نفس العماريه نفس العسل. ولكن هذه تقدري تحلي بها، تحليها تلقاي فيها الحياة تتبدل، وهذه تقدري تحليها تقولي الحياة تتكفس وتكحال. هكا الزواج، جوجات تزوجوا، وحده تقدر وحده تلقى واحد انسان حتى هو داز من ظروف الحياة خايبة وباغي هنا وباغي ياكل خبيز وباغي يستقر، تلقى واحد مريض نفسي معذب من الخواتات وعنده عقد باغي يفجرهم ليها. الزواج راه خطر وخاصو هذوك النفاخات ملي كتبغي تدخلي للبحر خاصو النفاخات. شنو هما النفاخات؟ هما الخدمة والقرايه والصنعه وال permis. سيروا قولوا ما نبهتكم شو، عطيو بناتكم جريتيلات، عطيو بناتكم تسناو الرجالة يحققوا لهم الاحلام. حققتوا لها حتى نتوما لوالديهم، غيحققوا لهم الرجاله. الا ما حقق لك والديك غيحقق لك راجل. الا قالت لك طالياني هرب، فين هرب؟ ولا كيهرب ما بقاش بوجلده. سير اختي سير سير، انا طالياني لا كوري لا حتى حاجه، ما معتمداش على راجل، انا معتمدة على راسي. OK، طالياني مجرد انسان تنخرج معاه، تنضحك معاه، زوج كنتعاود معاه، تنحن، فهمتي؟ فقط يقدر يكون، يقدر ما يكونش، يقدر يطلع ليا الدم، ندير ليه، فهمتي؟ ماشي انايا بحالك، يقدر يطلع ليا الدم ندير ليه راسي، لا ما يحتاج يهرب، فهمتي؟ ندفعو. سيري في حالك. كملت معكم الفيديو. جيت نتقدى، تلاقيت مع واحد الانسانة ظلماتني تعدات عليا. يعني هي في حياتي كاينه ديك الانسانة اللي ظلماتني وتعدات عليا. تخيلوا تلاقيت معاها، والله القسم الى ربي كوني مزيانه. والله بنادم تا كيخلص، mamma mia. عمرني ما تنصحب بنادم تيشرب قبل الوقت وتيرجرج قبل الوقت تيتزوج زواج الدل. والله الا بنادم كيخلص، اقسم بالله الا بنادم كيخلص. عرفتوا؟ اي ما تظلموش، نقول لكم اي ما تظلموش، تعودي دوزي من احداء يعودوا يبانوا لك هكذا صغيورين دون مستوى، تعودي تقولي my God انا كنت تنتبخ لهاد المسخه. يلا صلوا ليا فروسكم، نمشي ندير معكم روتين. تقديت من عند الجزار كيري والحمات، ما غنديرش بيت الكسكسو ونمشيو نبداو vlog ديالنا. المهم غنوجد معكم الفطور لولادي، عطيتني شوية طاقة هكا باش تفيقوا. تمشيت اتاي بالاعشاب، اتاي بلادي، هذا اتاي بلادي. Leggi. Ora siete voi al comando. Wow! Ora sono io che comando. اجي جي شوفوا لي كسكس تشيك. البنات نوضوا جيبوا الطباصل وجيبوا المعالق، يلا نوضوا، يلا سي حطوا جيبوا. لكن شي مناضه، ها انتم الكسيكسو ها هو واعر، رائحة يا سلام. البنات اللي كيقولوا لي تتكثري اللحم، راه الدراري ما تياكلوش الخضرة، راه انا ومنار اللي كناكلوا الخضرة فقط. ها هو كسيكسو، ما نعاودش لكم منين ما كلتو مع 3 شهور، والله الا وليت بيت ناكلو من جنابي والحمد لله قدرت نديرو. اللبن كاين شي لبينه، يلا نجيبو الكيسان بصحتنا وراحتنا.